ضربة كل اثنين وكل خميس من 8 ل10 مع ابراهيم إربان. الو. الو، السلام عليكم. السلام. نشكركم على الحصة، je vous salue spécialement. Ah, c'est gentil. نعم. Ah, c'est gentil، يعطيك الصحة. اه، يسلمك يسلمك، c'est la moindre des choses. نعم. نعم. راني نسمع فيك مدام، راني نسمع فيك. Voilà, le sujet de la drague هذا ضحكني من قبيله. Oui. انا مانيش jeune كيما هذوك تاع 18، 16، 19. الله يبارك. انا عجوزه، عندي 46. اه، 46 ماشي عجوزه madame، quand même. قلت مانيش عارفه اللي يجوزوا لي في l'hôtel ولا يقولوا لي تخلص خلاص ويا بعدك. Jamais. Finalement, il est magnifique, celui qui m'a reçu. Eh ben, très bien, je voudrais, bon, moi aussi, bon, je peux pas dire que je suis victime, mais on me drague. Même في هذا l'âge ديالي. Et pourtant, je suis mariée, OK، زعما هكذا كيصادفني واحد يمشي معايا بزاف، هو يمشي وانا نمشي، هو يمشي وانا نمشي، كنقول له يا وليدي لا مزوجه، ماشي واحد يخليني، يقول لي ما تبعناش. واش يقول لك؟ ما تبعناش، واش ما نبانش؟ واش لازم ندير؟ Imagine، ما تبعناش، واش ما نبانش؟ يا وليدي اقسم بالله غير مزوجه. واحد الخطره نحكي لكم هذه برك. Il y avait un monsieur. Un monsieur, انا je suis mariée mais j'ai pas d'enfant. Un monsieur، الله يسلمك، من البعيد يدير لي في واحد les gestes هكا، بديت نمشي à pied، كنت نمشي à pied، درت دار معايا، رحت جا معايا، رحت منا جا منا، ومن بعد درت ليه sac، درت ليه، قلت له، قال لي s'il vous plaît mademoiselle. قلت له اولا انا ماشي mademoiselle، je suis une arrière-grand-mère وعندي ولاد ولادي. راح مسكين choqué، نصدم اقسم بالله. و pourtant عندي un air agressif في الزنقه. والله je vais vous raconter هادي، انا je me suis mariée à l'âge de 42 ans. الله يبارك. الله يسلمكم، en retard par rapport à la Oui, mais il n'est jamais génération ديالي. Il n'est jamais ماما واش تقول لي؟ ماما واش تقول لي؟ تقول لي يا بنتي وشتي شكون يجي لك في هذه الحطه؟ على بالك حوايجي معقودين هكا نمشي بالكراز. واش تقول لك؟ واش تقول لك؟ واش تقول لك؟ تقول لي شكون يجي لك هكذا كي راكي عاقده حواجبك هكا، دايره les nerfs هكذا، شغل زعفانه. ايه، شغل زعطه وجهك، دايره شغل antivirus. اه، يعطيك الصحة. آه، Kaspersky مليحة. آه. باش on m'aborde pas هكا في كل النقاط، parce que vraiment كاين واحد العباد يا لطيف يا لطيف، mais يعني vraiment. Donc vous confirmez le fait que c'est un cas. نعم. Donc confirmez باللي هذا le cas ça touche pratiquement tout le monde. ونقول لك ونزيد لك الحاجه الشابه كامله، شفت des gens qui draguent وهو راه ي conduit ويدير لك هكذا زعما numéro تاع التليفون 1 2 3، زعما يبدا بال zéro، je ne sais pas, mais comment? شغل بالكود بالموقت. يدير لك هكذا بصبعتيه زعما هكذايا 28، je sais pas، يدير لك des chiffres زعما يعطيك ال numéro. يا خويا شوف وين رايح، كش ما تبحث واحد، كش ما تدخل في الاخر. اي. ثاني يجوا معك حتى للدار بالطوموبيل، تمشي هو مورا، يجيك على droite، يجيك على la gauche، يجيك على la droite، ما على بالوش هاد العبد المخلوقه هذه يقدم لها كيفاش دايره، ما على باليش هكذاك. C'est vrai, la plupart du temps طيحوا في مول الفول، des fois هكذا حتى طم ما تعرفش كاع. على بالك انا هذوك نخليهم يمشي في l'autoroute، نخليه يمشي يمشي يمشي، انا على بالي وين راني حنضر، على بالي وين حنضر. نجيبو كامل من الطرف ونحصلو في نص الطوموبيلات وندور له ونخليه، sinon يجي معايا للدار. بكري بكري في l'époque تاعي كنت j'avais 16، 17، كنا رايحين. مع موسيقى حنا à l'époque كان يقولوا لنا à l'époque، oui، زمان يا رحمن، quand j'avais 16 ans c'était pas comme ça. C'est vrai, j'imagine. ضربة كل اثنين وكل خميس من 8 ل10 مع ابراهيم إربان.